هاي الصور، هاي الطيانه، ناس ما تقدر، هاي البيوت الطينيه بال 2013. وين الخدمات؟ وين الخدمات؟ وين الخدمات يا حكومة، يا مجلس نواب، يا محافظات، يا محافظين، يا مجالس محافظات؟ وين الخدمات؟ وينها؟ هذا واقع العراقي بال 2013. مو عيب علينا؟ والله عيب علينا، قسما بالله عيب علينا، عيب علينا، هذا واقعنا، عيب. يعني احنا لازم نعيد النظر بكل اللي نسويه يا ناس. 130 تريليون جاي ميزانية الدولة، وهذا واقع، هذا العراق بال 2013 يا عمي.